الخبز باش نسحقوا زوز مغارف قلوب متاع قرع، زوز مغارف زريعة الكتان، زوز مغارف graines de chia بذور الشيا، زوز مغارف جلجلان او سمسم، زوز مغارف قلوب عباد الشمس. باش نضيف لهنا ما يقارب 70 غرام من بقايا اللوز، كي نعمل حليب اللوز اللي يبقى. هنا باش نضيف هنا 120 غرام فرينة الذرة، فرينة القطانية. نخلطهم ومن بعد نزيد مغرفة سينوج ومغرفة حبة حلاوة. هنا باش نزيد 3 مغارف كبار psyllium اللي باش تربط لي كيف يعوض الجلوتين. هنا باش نضيف الماء، باش نضيف مغرفة كربوناتو ومعها شوية خل باش يتجانس مع بعض ويخمرها شوية. باش نضيف الماء اللي باش نجمع، ومن بعد نزيد، من بعد لما نزيد زيت الزيتونة باش يبننها ويطريها. نعجن بالباهي بالباهي، وباش نعمل الكويرات الخبيزات، ومن بعد نحطهم في الكوشة لمدة 45 دقيقة في 180 درجة.